أنا أهنئ جميع المشاركين في هذه المسابقات، وأهنئ النادي العربي على عقد هذه المسابقات الشعرية والبرامج الأخرى. وحسب ما جاءت النتائج، لولا هؤلاء الذين قاموا بحوسبة هذه الأرقام وبعد ذلك لو سألتمونا من الناجح من الفائز من الفريقين لما يعني أمكن لنا أن نجزم بشيء. إذن الفارق يكون مثل شعب، نعم، فارق طفيف جدا. إذن كل من ساهم وحفظ الأبيات وأنشدها فهو في الحقيقة نجح. ولذلك كل هذه يعني الأنشطة التي تحدث هنا في هذا الفريق الإداري، وربما كنا انشغلنا يعني بما أن إنشاد الفريق والآخر كان أحيانا كان سريعا جدا ففاتنا أن نكتب. إذن ربما حصل خطأ، قد يكون الفائز فاز من أجل خطئنا. نعم. إذن لا تحملون يعني المسؤولية، يعني أعتذر إليكم. واكتشفت من خلال أداء الفرق أن بعضكم كانوا متفوقين جدا، يعني كانت عندهم صفوة ممتازة جدا من الشعر الرائع، وكذلك يعني الحفظ كان جيدا، وكذلك الإنشاد كان واضحا وينم عن القدرة وينم على الثقة بالنفس. نعم. وكذلك ينم على الفهم. هناك كلمة إنشاد، يعني لا نقول يعني قراءة الشعر أو كلمة أخرى، هناك كلمة خاصة إنشاد. معنى ذلك أن الشعر من فنون الأداء، ولذلك الشعر عندما ينشد يكون أشد تأثيرا. ربما أنت تقرأ بيت شعر في أي كتاب ولا يهز ساكنك، ولكنك قد تسمع هذا الشعر ينشد أمامك فتهتز له وتتأثر به. معنى ذلك أن إنشاد الشعر في الحقيقة بطبيعته المتفردة من فنون الأداء، وليس من الفنون التي يعني المكتوبة، هذا من فنون الأداء. وإذا قلنا الأداء فمعنى ذلك هناك العامل الإنساني يتدخل كثيرا في جعل الشعر مؤثرا ونافذا إلى قلب المستمع، فهذا مهم جدا. عموما هذه يعني الكلمة الأبيات التي أنشدت يعني كانت ذا قيمة فنية وفكرية كبيرة، وبعضها كانت من الحشب كذلك. رأيت الناس قد مالوا إلى آخره. نعم. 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 وإذا أنا قلت في الحقيقة أنا لهذا أهنئ جميعكم على المشاركة. وفي الحقيقة أنا في السنة الماضية كانت هناك مساجلات في جامعة جواهرلال نهرو، وفريقنا كان يعني رفع لواء الفوز، نعم، ونال الجائزة. ولذلك إن شاء الله يعني أنا أرجو أن يكون يعني الفريق أو فرقاء قسم اللغة العربية يعني يحملون لواء
يعني الفوز ليس هنا في هذا المنبر، وإنما في منابر أخرى وعلى منابر أخرى، والمسابقات التي تعقد في جامعات أخرى إن شاء الله. إن شاء الله. إذن لابد من يعني الأفضل شيء هو اختيار الأبيات الجيدة. وبعض الزملاء الذين يدرسون في مرحلة ماجستير في الفصل الثالث يعرفون أنا في الحقيقة يعني أكلف الزملاء، نعم، وعبد الصمد منهم، نعم، يعني أنا في الحقيقة يعني لا أترك الطلبة يعني يجتازون مرحلة الماجستير بدون أن يحفظوا أبيات، ولذلك ونختار لهم أبيات جيدة أو قصائد من المعروفة وذات مستوى رفيع. إذن هذا مهم جدا، يعني الاختيار. وأنا أعرف، أنا رأيت عموما الاختيار كنتم موفقين في الاختيار كان جيدا جدا، إلا أنني في الحقيقة فوجئت عدة مرات ولهتاف البعض المستمعين يعني يهتزون لبعض هذه الأبيات، فيعني استغربت يعني ما الذي هزهم هكذا هزا. إذن وفي الحقيقة لا أريد أن أطيل لأننا قد تأخرنا كثيرا. يعني أبارككم جميعا، أهنئكم جميعا على المشاركة الجيدة، ويجب أن تستمروا في هذا، ويجب أن نجد من بينكم شخصا يعني يحفظ 10,000 في بيته. فإذا جاء شخص يحفظ 10,000 أما 1000 أو 2000 هذا شيء عادي جدا. 10,000 نعم. تعرفون أن عبد العزيز ميمن وكان أستاذ في جامعة الإيغار، هو كان يحفظ أكثر من 200,000 بيت، ولذلك حتى هو كان أستاذ المرجع، يعني يأتي عنده العرب ويسألونه عن بيت شعر أين ولمن، فهو يقول نعم، لأنه كان يحفظ، فيقول اذهبوا إلى الكتاب الفلاني، إلى المفضليات ومجلد كذا وكذا، وفي صفحة كذا وكذا على الجانب الأيمني، في أسفل الصفحة نعم. هذا كان يحفظ. والطالب الذي يحفظ الشعر هو سوف يكون ذواقة في أدب اللغة العربية. في الحقيقة يعني الوقت لا يسمح لأن أشرح لكم ما هناك من فوائد جمة في حفظ الشعر، نعم، وفي خلق أو في تنمية ذوق الطالب إلى اللغة العربية وإلى أدب اللغة العربية. إذن الحفظ هذا مهم جدا ويجب أن تحفظوا. وكان الشعبي يقول، كان من التابعين، كان يقول لم يكن يكتب شيئا، كان يحفظ كل شيء، ويقول أنا ليس لي ذوق في الشعر، يعني أنا لا أهتم بالشعر أبدا. ومع ذلك كان يقول لو أبدأ إنشاد الشعر أمامكم أستطيع أن أنشد شهرا كاملا بدون أن أكرر بيتا واحدا، مثل ما كنتم في جميع المسابقات تكررون هذه الأبيات. فهو يعني الشعبي هو كان من كبار التابعين، وكان من يعني لذلك هو كان يعني الخلفاء كانوا يوظفونه لتعليم أبنائه، فهو كان يحفظ هذه الوقت ويقول أليس لي ذوق في الشعر، لا أحفظ الشعر. ومع ذلك كان يحفظ هذه الكمية الهائلة من الأبيات التي لو بدأ إنشادها لاستمر شهرا كاملا بدون أن يعيد أي بيت. فهمت يا عبد الصمد؟ رأيت الناس
ف على كل حال لا أريد أن أطيل وقد أطلت عليكم. فإن شاء الله سوف نراكم في مناسبة أخرى. نعم، الفريق الفائز هو فريق أفضل ناظر. وأنا أقول في مثل هذه المسابقات التي تكون لفترة موجزة جدا، هنا يعني الأبيات لا تعد وإنما تقاس بمستواها في الفن. أنشدت بيتا وأعطيت رقمين، بما أن هذا البيت كان من الطراز الجيد وإنشادك كان جيدا. رد عليك الفريق الآخر ببيت شعر لم يكن في مستوى ذلك الشعر، أو أنه كان جيدا ولكن طريقة الإنشاد لم تكن مؤثرة، إذن هو ينال رقما واحد، هكذا ينقص بهذه الطريقة. إذن المهم أن تنشدوا، يعني أن تحفظوا الأبيات الجيدة وتنشدوها بطريقة. وأهنئ الجميع على المشاركة وعلى حفظ الأبيات. ورأيت بعضكم يعني جلس ما شاء الله طوال المسابقة ولم لم تأتي نوبته، يعني لم يشارك أو شارك مرة واحدة، يعني هكذا. إذن أنا مع هذا يعني أهنئكم جميعا، وأهنئ النادي العربي والمستشار الدكتور